سننطلق الآن إلى أكثر منطقة متطورة في العالم، إلى أكثر منطقة استقطابا للسياح، وإلى المنطقة التي كلفتني ببيع كليتي اليمنى للذهاب إليها، إلى مدينة دبي. Let's go. وهيك بكون أنا وصلت على المطار ورسميا بدي أروح. بدك شيء؟ ما بدي شيء. ليك ليش حاطة كمامة أنت؟ كورونا يا أخوات، حط كمامة. في هو ضروري إني أحط كمامة يعني؟ الله معك يا ستي، أنا وياكي ضد الكورونا. روحة بلا رجعة، روحة بلا رجعة. أنت شو جايبة؟ روحة بلا رجعة. روحة بلا رجعة. نعم سرى الضيف منا. هيدي مصرة تروحني. ويلي عليك يا ستي، يا ويلي، الله يفتحها بوجهي. ايه والله شرة غاز. رسميا صرت لحالي بالمطار، ذهبوا كل افراد العائلة. خلينا نفوت نقطع الباسبورات، let's go. يعني هلا المشكلة انه الشباب كلها مفكرة حالها من هلا طالعه دبي. شو لابسين شورتات انت وياه؟ شو ملبسكم شباب؟ طلعنا على دبي جرستوني. حط زيت بالطيارة. مبدئيا انا الوحيد اللي مشي حالي، عندكم اخوكم طلع حرامي موتوسيكلات، ثاني ارهابي، والثالث تاجر مخدرات. عن جد صار مشكلة، ورح يرجع واحد من رفقاتي على بيروت ومش رح يقدر يسافر لانه عنده مشكلة بالفيزا، ورح نخسر عضو من افراد العائلة. هذا المشحر. بس صديق انت بطيارة لحالك؟ عادي يا خيي، رح نجيبك من المطار بطيارة ثانية. سليمان السياحة والسفر. هذا سليمان السياحة والسفر، هذا القصة كلها. احنا ممنوع في الدور يا جماعة. اولمبياد. هوب، وصرت بال duty free، يعني انا برات لبنان. سبحان ربي الأعلى. يبيعونا المحرمات والعياذ بالله. محمد سليمان وكريم وزان. الله لا يوفقك انت. هو اللي اختار. يلا أردنية منورين. الله لا يوفقك على الطيارة. حجز لي بطيارة ببجي، وين الشاشات؟ صار فيكم تمشوا. رسميا صرنا بالأردن. أشم رائحة عمان. مرض. صف الطيارة وين؟ بالأردن. إذا حبوا هذا المقطع وطلبوا منا نرجع للأردن بال comments، نحن نرجع للأردن منها شوارب، أنا ما عندي شوارب فمن شواربه. Okay؟ Okay. هيدي طيارة. شو بها هيدي محمسة كثير. Cheers بابا، cheers cheers. وهلا والله يا زلمة حمودي. شو؟ ما في سيدرز، بدي سيدرز تهريب. سيدرز يعني سيد الأرز، يعني لبناني. فيش منه هون؟ لا. إذا كان امشي بدي شيء. الحين يا طويل العمر نروح نستلم السيارة. G-Class بابا؟ ضحك ضحك، ها شكله مستأجر لنا رينو 1940. يلا هلا هلا بتصور لهم برا شو بتصور. اوه شكله محمس السيارة. عمر يا طويل العمر. حبيبي حبيبي، تسلم تسلم بابا، مدلل والله كفو. يعني نحن ظلمناه لحمودي، ليك شو منقالي يا جماعة، ليك شو منقالي يا جماعة، ظلمناه. هيدي من ذوقك خير عليها؟ انت اللي منقيه ولا هو؟ انت؟ ليك شو عجقة بس فورد. هذه 2021 يا طويل العمر. هلا والله بابا. يا معلم فكر حالك بالشياح. والخبرية الحلوة يا جماعة الخير انه هلا اكتمل ال team. هذا الشاب يلي ما كانوا راضيانين يطلعوه صاحبنا، بعتوه بطيارة لمين؟ فلاي دبي. فلاي دبي بعتوه بطيارة. خلص sorry. شو هالشنطة اللي حاطينها بالنص؟ جرستونا. صفينا السيارة والحين أصبح نهار، نحن نهارنا ليل والهيل نهار. الآن ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك رجل أعمال. هسه ندخل على المطعم اللي بالأوتيل نتروق يا شباب ترويقة دبي. يلا ال open buffet طلع الأكل يا جماعة الخير. علم حنفرجون نحن إنه احنا لبنانيين. شو يا منوراني يا Lebanese edition يا مشحر. هيدي هي اوضتنا يا جماعة الخير، انا وخيكم حمودة، وهيدا هو ال view تبع اوضتنا، ال piscine تبع اوتيلنا. يقبرني الله حمودة، ما في نوم تقبرني، ما في نوم. على المسبح بسرعة اشلع.